عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة 72، وهي تطبيق اللغة الفرنسية، أو هي ضمن قائمة تطبيق اللغة الفرنسية، أي التكلم باللغة الفرنسية بسهولة. إذا مشاهدينا الكرام، يمكنكم بهذه الحلقات التي أقدمها لكم أن تتكلموا باللغة الفرنسية بسهولة، فقط تابعوا معي الدروس بجدية. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. J'ai une grande famille. J'ai une grande famille. لدي عائلة كبيرة. J'ai لدي une grande كبيرة. famille عائلة. La famille هي le père, la mère, mon fils, ma fille مثلا, mon oncle, ma tante. أي أن العائلة فيها مجموعة من الأفراد. famille grande كبيرة. وإذا قلنا grand مثلا garçon سنحذف لأننا نتكلم عن المذكر. عندما نقول grand garçon أي طفل كبير، وعندما نقول grande famille أي عائلة كبيرة. إذن كبير هو grand كبير، و grande كبيرة. un للمذكر، و une للمؤنث، و j للمذكر والمؤنث. pour le masculin et le féminin. مثلا إذا أردنا أن نقول لديك عائلة كبيرة، نقول tu as une grande famille. وإذا أردنا أن نقول لديه عائلة كبيرة، نقول il a une grande famille. il a. وإذا أردنا أن نقول لديها هي وليس لديه عائلة كبيرة، il a une grande famille. وهنا elle a une grande famille أي لديها عائلة كبيرة. إذن يمكنكم أن تركبوا جملة بسهولة، ويمكنكم أيضا مشاهدة الدروس السابقة مشاهدينا الكرام بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. اضغطوا على الروابط ستستفيدون أكثر. إذن سنمر إلى الجملة الثانية. J'ai de nombreux amis. J'ai de nombreux amis. J'ai لدي de nombreux أي العديد، amis أصدقاء. J'ai لدي de nombreux العديد من الأصدقاء. J'ai de nombreux amis لدي العديد من الأصدقاء. قلنا j'ai لدي nombreux، وهي إذا حذفنا UX تصبح nombre، وإذا حذفنا الياء تصبح العدد. nombre هو العدد، وإذا أضفنا الياء تصبح العديد. أيضا نضيف UX تصبح nombreux. إذن العديد nombreux العديد. amis الأصدقاء. إذا حذفنا S تصبح صديق. أمي صديق واحد مذكر، وإذا أضفنا تصبح أمي صديقة. أمي صديقة. وإذا أضفنا S هنا تصبح أمي الأصدقاء. إذن j'ai de nombreux amis لدي العديد من الأصدقاء. الآن سأستعمل مثلا beaucoup. j'ai beaucoup de cadeaux. J'ai beaucoup de cadeaux. J'ai beaucoup de cadeaux. عندي الكثير من الهدايا.
j'ai عندي. بو لوحدها تعني بو جميل مذكر. بال جميلة. بو جميل. كو تعني ضربة أو ساقة أو ما شابه. بوكو. وإذا جمعنا بو وكو بوكو نقول بوكو الكثير. بوكو الكثير. دو كادو من الهدايا. دو كادو. جي بوكو دو كادو. عندي الكثير من الهدايا. هناك من يكتب بوكو بكيلون وليس بي. يضع هنا كيلون وليس بي وهو خطأ. العديد يكتب كيلون مكان بي وهي خطأ. هي تكتب بي. جي بوكو دو كادو. كادو الهدايا. وإذا حذفنا اكس تصبح هدية واحدة كادو. وإذا أضفنا اكس تصبح الهدايا. جي بوكو دو كادو. عندي الكثير من الهدايا. مثلا تريد أن تقول إنه عيد ميلادي اليوم. إنه سي عيد ميلادي. عيد ميلاد anniversaire. عيد ميلادي mon anniversaire. mon anniversaire. aujourd'hui اليوم. aujourd'hui اليوم. c'est mon anniversaire. versaire. aujourd'hui c'est mon anniversaire aujourd'hui. إنه عيد ميلادي اليوم. يمكن أن نقول هنا سي تعني ce est. ركزوا معي. ce est. هذا هو. ce. هذا هو. ولكن حذفنا وأصبحت سي. mon تعني لي. ton لك. son له. إذا قلنا son anniversaire عيد ميلاده. son cahier دفتره. son stylo قلمه. وإذا قلنا mon anniversaire هو عيد ميلادي. mon cahier دفتري. anniversaire. aujourd'hui اليوم. demain غدا. hier البارحة. إذن aujourd'hui اليوم. hier البارحة. demain غدا. c'est mon anniversaire aujourd'hui. إنه عيد ميلادي اليوم. لديك كلب الآن أو لديك قطة الآن أو لديك شيء ما. لديك تمارين. لديك واجب. tu as un devoir أو tu as un chien. maintenant الآن. tu as لديك. j'ai لدي. tu as لديك un chien كلب. maintenant الآن. tu as un chien maintenant. قلنا tu as هو le verbe avoir au présent. j'ai, tu as et là nous avons, vous avez, ils ont. un chien كلب. un chat قط. un lion أسد. maintenant الآن أو maintenant الآن أو maintenant الآن. كلها طرق لنطق هذه الكلمة ينطقها العديد بجميع الصيغ. أو يمكن أن نقول كريم a une amie qui s'appelle Fatima. Karim a une amie qui s'appelle Fatima. Karim a
أو يمكن أن نقول il a une amie qui s'appelle Fatima. Une amie هي صديقة qui s'appelle التي تسمى فاطمة. إذن كريم a لديه une amie صديقة qui s'appelle التي s'appelle تسمى فاطمة. إذن كريم a une amie qui s'appelle فاطمة. كريم لديه صديقة تسمى فاطمة. سيقول له مثلا صديقه أنا لا أعرف لماذا لديها دائما عيون حزينة، أو أنا لا أعرف لماذا. أولا أنا لا أعرف je ne sais pas. je sais أعرف. je ne sais pas لا أعرف. pourquoi لماذا il a toujours أو il a souvent les yeux tristes. Je ne sais pas pourquoi elle a toujours les yeux tristes. Je ne sais pas أنا لا أعرف أو لا أعرف. pourquoi لماذا il a toujours لديها دائما les yeux عيون triste حزينة. إذن ne pas تعني لا وليس ولم. je sais أعرف. je ne sais pas لا أعرف. pourquoi لماذا يمكن أن تقول je ne sais pas pourquoi elle a toujours les yeux tristes. pourquoi يمكن أن نقسمها هنا إلى pour وكوا. pour لي أو لأجل، وكوا تعني ماذا. إذا قلنا لي ماذا pourquoi أو لأجل ماذا. pourquoi لأجل ماذا. إلى لديها قلنا le verbe avoir présent j'ai لدي tu as لديك. إلى لديها toujours دائما أو souvent غالبا les yeux العيون triste حزينة. triste حزينة. مثلا تريد أن تقول جيراننا الجدد لديهم 3 أطفال. nous nouveaux voisins ont 3 enfants. nos nouveaux voisins ont 3 enfants. nous vous voisins ont 3 enfants أو 2 enfants أو 4 enfants. إذن nos nouveaux أي الجدد voisins جيراننا nouveaux الجدد ont لديهم أي جيراننا الجدد لديهم 3 enfants أطفال. إذا nos nouveaux voisins ont 3 enfants. جيراننا الجدد لديهم 3 أطفال. c'est de l'ensemble de bons camarades. c'est de là semble يبدو أن هذين الاثنين ces deux-là هذين الاثنين semble يبدو de bons camarades أي رفاق جيدين. ces deux-là semblent de bons camarades. ces deux-là semblent de bons camarades. يبدو أن هذين الاثنين رفاق جيدين. camarade ورفيق. ami صديق. camarade رفيق ami صديق. bon بدون اس جيد.
bon avec S جيدين. مثلا أخي يحب القطط وأنا أفضل الكلاب مثلا، أو mon frère، أو أخي يحب الكلاب مثلا mon frère aime les chiens alors que je préfère les chats. Mon frère aime les chiens alors que je préfère les chats. إذن فعلين هنا قمت بتصريف فعلين aime و préfère. aime c'est le verbe aimer au présent أي الفعل يحب مصرف إلى الحاضر، و préfère c'est le verbe préférer مصرف إلى الحاضر يفضله. aimer يحب، préférer يفضله. استعملت هذين الفعلين لأنهم متقاربين. mon frère أخي aime يحب les chiens الكلاب alors que بينما je préfère أنا أفضل les chats القطط. إذن بينما أنا أفضل القطط أو بينما أنا أفضل القطط. إذن aimer يحب، préférer يفضل. mon frère aime les chiens alors que je préfère les chats. les chiens الكلاب، les chats القطط. mon frère أخي، ma sœur أختي. إذن مشاهدينا الكرام درس اليوم انتهى. شكرا لكم على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم وبكل إلحاح مشاركة الفيديوهات عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. ومن الأفضل أن تشاركوا الفيديو عبر مجموعة الفيسبوك الخاصة بتعلم اللغة الفرنسية وتعلم اللغة الإنجليزية. وأيضا أقول لمن التحق بنا مؤخرا فهناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر في أسفل الفيديو. تابعوا بانتظام وستصبحون جيدون في اللغة الفرنسية إن شاء الله. وجزاكم الله خيرا، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.